ايه يا ابني اللي انت بتقوله ده؟ بتاع اللي انت قلتها. ايه ده؟ انا عايز جمله مفيده. قول لي جمله مفيده عشان افهمك. مش انت قول لي قلت لي البتاعه امي امك مالها مال الكلام يا بتاع؟ تعال هنا. مش انت اللي مش كان بيكلمك انت ولا كان بيكلم مين؟